السلام عليكم. والله حبيت اسوي هالفيديو مشان بلال حداد. شوف بلال حداد، انت اول شغله بتحمد الله انه انت لا ريالي ولا برشلوني، هي اكبر نعمه، تمام؟ خليها على جنب. تاني شغله، انت صاحب محتوى كوميدي وكل الناس بتحبك، يعني انت بتنتهز فرصه انه الريالي تخليه يحبك والبرشلوني تخليه يحبك، تمام؟ انت عم تتبع اسلوب انه انت مره بتهاجم الريالي مره بتهاجم البرشلوني حسب النتائج، تمام؟ انا كبرشلوني مفروض هلا اضحك وانبسط وانه انت هاجمت ريال مدريد، لا. تعرف ليش؟ لانه اي كلمه جارحه او خارجه مزعجه، ان كانت على برشلوني ولا على ريال مدريد. ليك انا بهاجم ريال مدريد بكل قوه، عندي اصدقاء مدريديين وعندي والبرشلونيين انا وياهم ما في داعي للكلام، بس المدريديين هاجموا. يعني انت بدك تهاجم، بدك تحكي على الحاله، خلقت صوره. انت للامانه ذكي وبتحكي حلو كوميديا، مشان ما نتجاوز عليك. عم تلاقي موقف حلو وتسخره للفكره اللي انت عم تشتغلها، بس ما كان في داعي لكلمه ركبون. هي الكلمه ضيعت لك كل تعبك اللي اشتغلته على الفيديو. في بجماهير الريال مدريد طبقة محترمة بتناقشك بكرة القدم، في طبقة متوسطة ممكن تتعامل معك تقول لك ألفاظ وسطية، في هون طبقة بيحكوا من الزنار وتحت، قمة البذاء. هدول إذا هاجموك كلياتنا، أنا صانع محتوى ما بحاول أنا إنه أي حدا يهاجمني، كل واحد فينا بيرفض هاي الأساليب. فأنت نعمة إنك لا انك برشلوني ولا انك ريالي، استغل هاي النقطة لصالحك، صح 100% أنت عم تستغلها. بس وقت بتهاجم برشلونة لا تهاجم بتجريح، وقت تهاجم ريال لا تهاجم بتجريح. نحن كلياتنا إن شاء الله، أنا بالنسبة إلي السنة بعد ما عملت فيديو على برشلونة قديم عملت لك عليه تصوير، ما بعرف يجوز ما شفته، رح هاجمك إن شاء الله بتشيلسي بكل قوتي، كل غلطة بيغلطها تشيلسي رح، بس عمري ما رح سيء لا لجماهير تشيلسي ولا لفريق تشيلسي بطريقة غبية أو مبتذلة. أنت المحتوى حلو، عم تضحك العالم أمانة، بس موضوع الكلمات الخارجة والبذيئة والمخلة هي مو حلوة منك، لا للريال ولا لبرشلونة. شفت أنس الجوكر وقت اللي طلع يعني عم يحاكيك، للأمانة طلع بعيونه وهو عم يحاكيك، ما عم يقدر يحاكيك لفظ خارج، عم يحاكيك ليش ما قلت بالمر وليش ليش؟ لأنه أمانة رغم أنه ريالي بس محترم، بيهاجم برشلونة بس محترم، بيحكي على لعيبة برشلونة بس محترم. ايه ايه هلا بيبين معك اللي متربي من غير المتربي، وانتم مبين عليكم من قطايب الناس، الله يكرم اهلكم، تربايتكم نظيفة. اللي مو متربي مبين معلم من اول ما بتفتح الفيديو تبعك بتطلع عليك بيقول لك انا زبالة، دغري انت بتعمل له حظر مع السلامة. عرفت شلون؟ يعني كأنه عم يقول لك لك لا يا بلال، يعني نظراته وانا فسرت عم يقول لك لك لا يا بلال شو هالكلام. فانت اليوم بتمنى انه اذا وصل لك الفيديو تستخدم الكوميديا اللي عم تعملها الحلوة بطريقة حتى البرشلوني او الريالي وقت يشوفها يضحك ويصفق لك، بدل ما يتجاوز عليك. تمام؟ انا الوحيد الريالي، الوحيد الريالي من كل صناع المحتوى اللي ضل عندي. انا بعرف مثلا صناع المحتوى رياليين كتير ما بيشوفوا قناتي وحاضريني، حقهم حقهم، حرية حرية رأي. انا الوحيد المحتوى اللي لساته عندي على القناة انس الجوكر، مع انه بيحكي على برشلونة كذا، بس ما مو مسيء، ما بيجرح، ما بيحكي الفاظ بشعة. عرفت شلون؟ طلع الفيديو طويل والله كنت اختصره، بس الكلام اخذني. اتمنى التوفيق للجميع، وما ما نضرب ببعض. انتقد انتقد انتقاد بناء، ما حدا بيحكي شيء. ضحك العالم، استغل فرصة يا اخي انك مو ريال، لك نحن ميتين الرياليين والبرشلونيين دابحنا هذا الشيء. انت زلمة تشيلساوي، هي ابراهيم تشيلساوي عندي هون. السلام عليكم.